السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد la formation complète sur Git et GitHub. في هاد la formation هادي كنتي niveau débutant، intermédiaire ولا avancé، غتعاونك بزاف باش انك توصل لواحد ال niveau ديال la maîtrise ديال l'outil Git و GitHub. Donc ملي تنقول formation complète، تنعني انني غنمشي بواحد الوتيره اللي هي progressive من niveau débutant حتى niveau avancé، باش انني نعطيك واحد ال maximum ديال les informations على l'outil Git و la plateforme en ligne GitHub، باش هكا توصل لواحد la maîtrise. نعطيكم واحد ال petite présentation عليا. سميتي محمد عموم وانا développeur full stack .NET senior. خدمت في هاد ال domaine ديال développement web، خصوصا يعني ب la technologie .NET من 2018، يعني دابا شي 7 سنين، 7 ans. تنخدم ك consultant technologie de l'information. Donc تنتمنى انكم تستافدوا من هاد la formation هادي. باش نحطكم في ال contexte، باش تفهموا علاش غادي نهضر في هاد la formation هادي، تخيل معايا دابا انت ك développeur front-end ولا back-end خدام على واحد l'application web في ال PC ديالك، وما عندكش واحد l'outil اللي تيدير la gestion ديال les versions ولا le contrôle ديال les versions ديال le projet ديالك. مثلا داك ال PC الا خسر، تحرق ليه ال disque dur، donc الخدمة ديالك مشات. ما غاديش يكون عندك واحد ال backup، الا في حاله الا نتايا déjà خديتي واحد ال backup وحطيتيه في واحد disque dur واحد اخر. mais هادي كما تنقولوا ماشي خدمة مزيانه، يعني خدمة كلاسيك قديمة وما صالحاش. Donc انت في هاد الحالة هادي كاع ما استعملتي واحد l'outil اللي تي gérer لك les versions ديال l'application ديالك وتيمكنك انك ترجع يعني en arrière، يعني في l'historique، باش انك ت récupérer واحد la version اللي هي خدامه مزيان وت rectifier داك المشكل، يعني تصلح المشكل اللي درتي وصافي، والكود يبدا خدام وتكمل الخدمة ديالك. Donc انت في هذيك الحالة كاع ما استعملتي مثلا Git، حيت كاينين بزاف ديال les outils. Donc هنا Git هو جا باش يحل هذا المشكل هذا، وانه يعطيك la possibilité باش دير la gestion ديال les versions ديال l'application ديالك، و en même temps انه يعطيك واحد ال possibilité تخدم d'une façon يعني décentralisée، انك مثلا انت اللي كنتي في واحد l'équipe تخدم في ال PC ديالك على الكود ديالك، ت garder واحد l'historique ديال ال code source ديالك، ومنين تسالي داك الساعات عاد يمكن لك تستعمل ال plateforme en ligne GitHub. Entre parenthèses، كاينين d'autres plateformes، حنا نهضرو دابا على GitHub، باش تستعمل ديك ال plateforme en ligne وتصيفط الكود ديالك اللي خدمتي عليه، يعني تصيفط داك les modifications ديالك اللي درتي في هذاك ال code source ديالك. و الا كنتي خدام مع واحد ال membre d'équipe واحد اخر، راه حتى هو خدام في ال PC ديالو localement على ال code source، حتى هو دار des modifications، وتقدر انت تصيفط الخدمة ديالك وهو يصيفط الخدمة ديالو ل GitHub وت fusionner و داك الخدمة وت fusionner و يعني les modifications اللي درتو، وهكا غادي تكون عندكم واحد ال version اللي هي جديدة في واحد يعني hébergée في GitHub. ما بغيتش دابا ندخل في les détails، من بعد ملي نشوفو le plan de formation غادي ندخلو après في les détails ونعرفو شنو هو Git وشنو هو GitHub. Donc لحد الان عرفنا علاش غادي نستعملو Git. يعني Git هو واحد l'outil اللي تي gérer لك les versions ديال le code source ديالك tout simplement. دابا ندوزو le plan de formation اللي غيكون عندنا. كما تتشوفوا، هذا هو le plan de la formation ديالنا. Donc غنشوفوا شنو هو Git et GitHub، غنتعرفوا على la licence publique générale GNU version 2، وغنشوفوا شنو هي la problématique اللي تيحل Git. Ensuite غنشوفوا les objectifs ديالو، un exemple concret. يعني انا غنعطيكم واحد partie théorique وواحد ال partie pratique en même temps après، يعني باش هكا يعني ت maîtriser le côté théorique ديال Git و le côté pratique ديالو تا هو. Ensuite غندخلو في les systèmes de gestion de versions، غنشوفو les différents types ديالهم، يعني local، centralisé، décentralisé. Ensuite غنشوفو les principes de base ديال Git. غنشوفو كيفاش تيخدم fonctionnement ديال processus versionnement مع واحد l'exemple concret. Après غنتعرفو على GitHub، علاش خصنا نستعملو GitHub و l'historique ديالو. وفي la partie 4 غنشوفو le fonctionnement et les commandes essentielles ديال Git، يعني غادي ندخلو en détail في ال fonctionnement ديال Git وغنشوفو les commandes de base اللي خصنا نستعملو، وغادي ندخلو لواحد niveau avancé في les commandes ديال Git. وغادي نعطيكم واحد يعني la section اللي غيكون فيها jargon technique اللي تنستعملو بزاف في Git و GitHub. Voilà، donc تبعوا معايا la formation من الاول حتى الاخر، و à la fin ديال هاد ال formation ان شاء الله غادي تكونوا maîtrisيتو bien يعني la partie Git et GitHub.